الاخطاء التحكيميه هاي كلها من صالح ادارة ريال مدريد، جاي تغطي عن الاخطاء، اخطاء الادارة، اخطاء المدرب، اخطاء اللاعبين. اريد انفرد بيهم بدون اخطاء تحكيميه، هيك اريد اخليهم قبالي واسوي فينيسيوس محتواي، اجيبه وادقه بالقاع، وسفه والله وسفه. عن ريال مدريد زيدان، توني كروس، مودريتش، وحتى ايسكو، وحتى خاميس رودريغيز، وحتى اوزيل، كل هاي اللاعبين بخط الوسط. ريال مدريد ابو الجودة يلعب له كامافينجا، دخيل الله. ريال مدريد كريستيانو رونالدو اللي كان يدخل بلعبات الدوري يحترم كرة القدم ويقدم 100%، وهسه امبابي قاضيها يتمضيق ويلعب على مزاجه، اللعبة تعجبه يقدم بيها والما تعجبه مالي خلق. لو فينيسيوس تستحي تضغط، تستحي من ماما منين تستحي تضغط دخيل محمد تضغط. عزيزي بيريز المخرف، هسه انت ايش حصلت من طلعت شابي الونسو وجبت اربلوا؟ شنو حصلته؟